أسلم. يقول كتبت أنا في تالي الليل بيتين. بيتين لعيون من يسوى جميع الخلايق. خلايق اللي معهدني على الزين والشين، واللي بشوفه يصبح الفكر رايق. يا سلام. الصاحب اللي منزله داخل العين هو الخوي وقت السعة والضوايق. الله يا منيف يا منيف أحبك بالزاف. الله يطول عمرك ويجزاك. الله يبيض وجهك. لا والله والله لا والله ما تقول. الله يرحم والديك. خشمك. لا والله والله لا احب راسك. لا يا غنى والله انا طالب يا غنى انا طالب يا غنى وقفتك والله ما ساتك. لا والله غصب عني طرق عن خشمي. يا غنى يا غنى يا غنى يا غنى يا غنى يا بعد راسي. الله يطول بعمرك ويعزك ان شاء الله. يا بعد راسي الله يعزكم وتستاهلون والله. امس سويت جري هنا. طلعت شاعر يعني. اي والله.